أنا تعبت من المشاكل، الطلاق أحسن. علشان إيه؟ أنا عملت إيه؟ ابني يستاهل واحدة أحسن منك. كنت فاكرة إنك سندي. نور، اتفضل اقعد يا أستاذ أحمد. أنا عارف إن غلط يا نور. أمي كانت بضغط عليا. اللي بيحب حد ما بيسيبوش يا أحمد. ممكن نبدأ من جديد؟ أنا بدأت فعلا بس من غيرك. صحيتي بدري ليه يا حبيبتي؟ عشان ألحق أحبك قبل ما الدنيا تاخدك مني طول اليوم. خد بالك من نفسك، وكل قبل ما الجوع يتعبك. أحلى حاجة في شغلي إني عارف إن حد مستنيني أرجع له. يا رب يرزقك يا حبيبي ويعدي يومك على خير. شكلك تعبت قوي النهارده غير وارتاح، وانا هحضر الغدا حالا. الدنيا بره صعبة قوي. عشان كده ربنا عمل بيت عشان ترتاح. أجمل لحظة في يومي لما أفتح الباب وألاقيكي. واجمل لحظه عندي لما ترجع لي سليم يا حبيبي. تفتكري الحب الكبير بيكون إزاي؟ انك تخرج تعبان وترجع تلاقي حد يهون عليك التعب. ماما بصي، أنا جبت درجات حلوة قوي ونجحت. قلت لك ما تقوليش ماما، أمك ماتت. أنتي فاشلة. أنا مش أمك وأمك ماتت. لا بابا الحقني، هي ضربتني وقالت لي ما تقوليش ماما، وقالت لي امك مات، انا مش ام. شش، أنا هنا يا حبيبتي، أنا معاكي. هي قالت لي كده، انا خايفه. متخافيش، أنا معاك. أنتي ضربتي بنتي؟ مستحيل، دي مش بتحبيني وعاوزه تفرق بينا يا حبيبي. انا بحاول اكون ام ليها وهي رفضاني. لازم أعرف الحقيقة. أنا هطلب كاميرات المراقبة. الحقيقة أحياناً محتاجة دليل. كده علقت الكاميرات في الشقة كلها، وعرف اللي بيحصل من ورايا. ممكن تغرفي لي؟ انا جعانه. امشي من قدامي، مفيش أكل. انا عملت ايه بس؟ قلت لك ابعدي عني. كفايه تمثيل. أنا كنت بهزر، اسمعني بس. دي طفله مش عدوه ليكي، اطلعي بره. اللي يوجع بنتي ملوش مكان في بيتي. حقك عليا يا حبيبتي، من النهاردة مفيش حاجة هتزعلك تاني. اوعى تسيبني تاني. عمري ما هسيبك تاني يا حبيبتي. خلاص شوية صبر. أنا ليش اتأخر النهاردة ليه؟ كل ده بتعملي فطار، أنتي ست فاشلة. مرات ابني دي مش عارفة تدير بيتها صح. أنتي خايبة وفاشلة. أنا تعبت. كل يوم إهانة وكل يوم سكوت، وجوزي مش بيجيب لي حقيقة. أنا بقى مش هسكت لحد تاني. أنا مش خدامة في البيت ده. أنا مرات ابنك وليا احترام زي أي حد هنا. أنا مش خدامة لحد تاني. اللي ما يحترمنيش ويقدرني مش هيفضل في حياتي. انا قلت لك كام مره تحط هدومك في الغساله مش فوق الكرسي. هو الكرسي عاملك إيه بس؟ ده قاعد في حاله، محترم وساكت. طيب اتجوز الكرسي بقى. هو أنا لو حطيت الهدوم في الغسالة هتبطلي خناق؟ لا. طب خلاص ما نتخانقوا بقى وخلاص. الخناقة مش مشكلة، المشكلة لما الضحكة تختفي بعدها. طب انت دايما بتعاند. وانتي دايما بتكلمي بالعالي. هات البيضه دي. بس بلاش صوت عالي. ربنا يخليكي ليا. كانت دايما أول واحدة تساعد. لو حد اشتكى تسمع له، لو حد وقع تسنده، ولو حد احتاج كانت موجودة قبل ما يطلب. الناس كانت تقول الدنيا لسه بخير طول ما فيها زيك. الدنيا لسه بخير طول ما فيها زيك، وكانت دايما تصدقهم. أنا دايما هكون هنا لأي شخص يحتاجني. بالهنا والشفا يا خالة، متقلقيش من أي حاجة، أنا جنبك. هو ليه محدش سأل عليا النهاردة؟ هو أنا ممكن أكون تقيلة عليهم؟ ولا ممكن المعروف يتنسي بسرعة كده؟ الطيبة مش غلط، الغلط إنك تدي نفسك كلها الناس مش شايفة قيمتك. مش كل اللي بياخد يستاهل، ومش كل اللي يبتسم يبقى صادق. أول مرة أحس بالراحة لأني اخترت نفسي. وحشتينا فينك؟ اتغيرتي ليه؟ أنا ما اتغيرتش، أنا بس بقيت بعامل نفسي زي ما كنت بعاملكم. مش كل معروف بيترد في الدنيا، بس ربنا عمره ما بينسى قلبك النظيف. ولو حد ما طمرش فيه الخير، افتكر إنك كنت كريم، وهو اللي خسر إنسان طيب وحقيقي.
خليك دايما طيب، بس اتعلم تدي الصح للصح. مبروك، جالك ولد جميل. أخيرا بقيت أم. البقاء لله. الطفل مات بعد الولادة. انت مش قادرة تنسي وانا مش قادر اكمل. انت طالق. انا بحبك قوي قوي، وانا بحبك اكتر يا حبيبي. نفس العلامة اللي كانت عند ابني، معقول؟ خالد هو اللي خطط لكل حاجة. مين؟ طيب قوليلي كل حاجة. انت حرمتني من ابني 7 سنين. كنت عايز اربيه لوحدي، انت كنتي ضعيفة. اللي يعمل كده مش أب، انت ظالم. ماما، انا استنيتك 7 سنين. الألم اللي بتهرب منه هو اللي هيغير حياتك. أنا اتكسرت قبل ما أبقى أقوى. في وجع معين لازم تعدي بيه عشان تتغير. عمرك سألت نفسك ليه ربنا بيسيبنا نتوجع؟ كنت فاكرة إن الألم عقاب، وإن الحياة قاسية عليا أنا بس. وجع، خسارة، أيام حسيت فيها إني ضعيفة جدا، بس فجأة فهمت الألم مش بيكسرنا، الألم بيعلمنا. الألم علمني أقول لأ، علمني أوقف على رجلي لوحدي، علمني أختار نفسي. الراحة عمرها ما غيرت حد، بس الوجع هو اللي بيخلق نسخة أقوى منك. الحديد قبل ما يبقى قوي بيدخل النار الأول. يمكن ربنا مش بيكسرك، يمكن ربنا بيعيد تشكيلك. اصبر، النسخة الجديدة منك لسه جاية. يمكن وجعك دلوقتي هو أعظم هدية ربنا بيجهزها لك. مش كل اللي اتكسر انتهى، في حاجات بتتصلح وتبقى أقوى. النسخة الأقوى منك جاية. رجعت من بره تعبانة بعد يوم طويل. أول ما فتحت باب الشقة حسيت بحاجة غريبة، الكرسي مش مكانه، المخدة متحركة، وستارة مفتوحة بطريقة عمري ما بسيبها كده. أكيد حد دخل هنا، وأول اسم جه في دماغي حماتي. ساكت الموبايل وكنت خلاص أكلم جوزي يشتكي. حسيت إن خصوصيتي اتكسرت، بس قلت لازم أتأكد الأول قبل ما أكلمه. دخلت المطبخ، لقيت الأكل اللي بحبه معمول ومتغطي، والمطبخ متروق، والتلاجة مليانة أكل جاهز، وعلى الترابيزة ورقة مكتوب فيها لقيتك تعبانة امبارح، قلت أعدي أطمن عليكي وأسيب لك أكل يريحك، حماتك. انا اسفة، انا فهمتك غلط. يا بنتي انت زي بنتي، البيت بيتك وانا بخاف عليكي، انا بس حبيت اساعدك. وفي اللحظة دي فهمت حاجة مهمة جدا، مش كل الناس أشرار. أوقات الحنية بتكون حوالينا بس إحنا مش شايفينها.